السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الاخير من البروجي ديالنا اللي هو بلوك برياكت هوكس وفاير بيز. في الجزء السابق كنا المهم زدنا شي لعيبات وسالينا، قلنا بان في الجزء هذا غادي نشوف كيفاش نديرو نصيفطو البروجي ديالنا، نصيفطوه اون ليني. فباش نصيفطو البروجي ديالنا اون ليني ضروري ما خصك تكون مانستالي عندك فاير بيز كلي. ففاير بيز كلي يعني باش ممكن انك دير الكونيكسيون بالانفيت كوموند ولا بالسي ام دي. فهي ما غاديش تانستاليها في البروجي ديالك، وانما غادي تانستاليها في البيس ديالك. فغادي تجي لهذا الرابط هذا، تقلب على فاير بيز كلي، شوف firebase google.com/docs/kli. ملي غادي تلقى نعم سيدي على ما يعطينا، ملي غادي يعطيك هنايا غادي يعطيك سيت اب اور ابديت. فغادي يعطيك فين السيستم ديالك، سيستم ديكسبلوطاسيون ديالك. فإلا كان عندك ويندوز غادي يعطيك هنايا تانستالي، خص تكون ضروري ما عندك نوت جي اس. فغادي تانستالي بهاد الكوموند هادي، غادي تهز هاد الكوموند هادي، غادي تكوبيها عندك هنا وغادي تجيبها للسي ام دي هنايا، وانا راه ديجا مانستاليها وغادي تانستاليها. فهاد تيري جي كتعني جلوبال، يعني كتانستاليها في البيس ديالك كامل. من بعد فاش تانستالا صافي هادشي اللي كاين. دابا فاش تانستالا خصك سيدي تكونيكتا في الحساب ديالك اللي هو هذا، اللي هو فاير بيز اللي راك مكونيكتي به، الحساب اللي راك مكونيكتي به هنايا. فغادي نديكونيكتا انا ونوريك كيفاش تكونيكتا. فغادي نقول فاير بيز لوج اوت. فدابا نفترضو نتايا يلا عادي يعني انستاليتي الكلي ديالك وغادي تكونيكتا. فانا على ما نديكونيكتا حيت انا راني ديجا مكونيكتي، فخصني نديكونيكتا عاد نعاود عاوتاني نديكونيكتا مره اخرى. انا عينو غير على ما يعطينا حيت كياخد الوقت. المهم غندير بوز ونعاود نرجع على ما يدوز. فكيف كتشوف دابا فانا ديكونيكتيت من هاد الحساب ديالي. فغادي دابا نفترضوا انك نتايا عاد غادي الاخر. فغادي دير اول حاجه فاير بيز لوجين. فغادي نديرو فاير بيز لوجين، غادي نتكونيكطاو فنعينو على ما يعطينا. فحيت انا كيتعطل هاد السام دي عندي شويه مداكشي شويه فهو غادي يقولك allow firebase to collect كدا شي. غادي دير يس، دير اونطري. فهو فاش غدير اونطري غادي تكونيكتا عندك هنايا في النافيغاتور. فاش تكونيكتا عندك في النافيغاتور غادي تسيليكسيوني الحساب اللي غادي تكونيكتا به. فغادي تاوتوريزي كلشي. ودابا انتقل لك فاير بيز كلي لوجين ساكسيسفول، يعني راك مكونيكتي. فدابا حنايا تكونيكتينا كيف قلنا بالكلي. فدابا ملي راني يا سيدي مكونيكتا وقالك هنا ساكسيسفول وجد ان از كدا شي. فدابا حنا مكونيكتين. اول حاجه خصنا نكريو الفيشي ولا نكريو الدوسي بحال فهمني. الا سبقلك حطيتي شي سيت ديالك اون لين فضروري ما خصك تحط الدوسي اللي كيكون فيه فيشي اللي هو اندكس وهادي، باش السيرفر كيعرف اش من فيشي غادي يافيشي وهادي. فباش نكريو داك الدوسي هذاك غادي نديرو npm ra build. فبيلد كتعني كان مقاد ولا كان افيشي فيشي بيلد. فإلا جيت ولا الدوسي بيلد، فإلا جيتي لهنا الباكيج بوان جيسون غادي تلقى سكريبت هي كاين بيلد. فهنايا غادي دي جينيري لنا غادي تشوف هنا رياكت سكريبت بيلد. فغادي جينيري لنا الدوسي اللي سميتو بيلد وفيه لي فيشي كاملين ديالنا. فعلى ما يجينيري داك الدوسي غادي ندير بوز حيت غادي ياخد الوقت عاوتاني باش بلا ما تبقى كتعاين. فمن بعد ما غادي يدوز غادي يعطيك هكذا. غادي تشوف هادشي غيقولك بانني راني كرييت المسائل. فدابا غادي نديرو فايربيز init hosting. غادي نديرو الانيسياليزاسيون ديال
الهوستين يعني ديال ليبرجمون. فهو قالك هنايا before we get started you are currently outside of your home directory. فغادي ندير هنايا yes. هنايا غيقولك choose an existing project. غادي نكليكي entry use an existing project. غادي نختار react blog. نتا اختار البروجي ديالك. هنايا قالك what do you want to use as your public directory. غادي ندير build اللي هو الدوسي اللي تكريا. إلا جينا البروجي ديالنا غادي نلقاو ها هو الدوسي بيلد فيه كلشي. فغادي نقول له الدوسي اللي هو بيلد وغندير اونطري. غيقولك كونفيغور كدا كداشي كدا كداشي. غادي نديرو يس وغادي يقولك عاوتاني index.html already exists overwrite. غنقول له نو. ودابا بينه غيقولك صافي الانيسياليزاسيون دازت بسلام. شنو بقالنا غير نصيفطو البروجي ديالنا. غادي نقولو فايربيز ديبلوي. ملي غادي نقولو فايربيز ديبلوي غادي يصيفط لي فيشي وغادي نعاينوه على ما يصيفط داك لي فيشي. فهو قالك ديبلوين هوستين. فهو عاد كيصيفط هو عاد كيصيفط لي فيشي عاد كيدوزو 83%. داك المهم غنديرو بوز على ما يدوزو ونعاودو نرجعو. فمن بعد ما غيدوز غيعطيك الهوستين يو ار ال. فهنايا فين كاين البروجي ديالك غادي نجيو غير نكوبيو داك سيليكسيونيو الهوستين يو ار ال اللي هو هذا وغادي نكوبيوه وغادي نجي لهنايا وغادي نكوليه هنايا. غندير اونطري. فاش غادي نديرو اونطري نعم سيزي غادي نلقاو البروجي ديالنا اللي هو هذا تزاد. فهو راني ديجا كونيكتي. هادو هما لي بوست ديال زدنا. هنايا عندي كيف شفنا ممكن نزيد نفوت نزيد شي بوست. هنايا يرجعو لاكاي. هنايا اللودين عندي 5. فراه الا عقلتي في البروجي ديالي انا كانوا غير 3. هذا هنايا راه 5 حيت راه درنا صيفطنا البروجي ديالنا. وهنايا الريشيرش ممكن انك دير على شي تقلب على شي بوست كما شفنا من قبل فاليدي. فغيعطينا هنا فين نشوفو. ممكن انني نزيد شي بوست كيف شفنا من قبل. نسيليكسيوني شي ايماج ندير فاليدي. فممكن تزيد شي سبينر شي لودين سبينر. فاش نكليكيو على اونريجستري باش نصيفط يبقى يعني السبينر كيدور باش نعرفو بانه راه كاي سبينر ماشي. فهذا هو ليماج اللي صيفطنا مع بوست ديالنا. ديكونيكسيون ممكن نتكونيكطا. الا درنا شي ايميل اللي ما كاينش كيف شفنا قبيلات درنا فاليدي فغيعطينا الايرور. درنا شي ايميل اللي كاين درنا المود باس ديالنا الصحيح درنا فاليدي فغادي يدينا لاباج داكوي. فهذا مكان فغادي نوقف هنا. عجبك هادشي جيم بارطاجي ابونا في لاشين الا كنتي اول مره كتشوف هادشي. الناس اللي كتسولنا على لافونسي كتقول لي بغيت شي حاجه اللي هي تكون افونسي بزايده فلافونسي هو زدناه. نتمنى يكون عجبك هادشي ونشوفو في البروجي الجاي اللي غادي نهزو فيه شويه لابار. حتى هو غادي يكون واحد الاي كوميرس برياكت. فغادي نشوفو في الفيديو في البروجي الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.